الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم طلاب السادس احيائي. درسنا اليوم ايجاد قيمة x و y الحقيقية. هنا عندنا في هذا السؤال ما هي الخطوات اللي نتبعها لحل مسائل قيمة ال x وال y؟ الخطوة الاولى اللي اقوم بها احاول ان اكون معادلتين x y حقيقيين مع الارقام الحقيقية تنتمي لل R، والجزء التخيلي مع الجزء التخيلي ال x اللي b i، يعني الجزء التخيلي مع ال y b i مع الارقام ال b i يكون معادلة. وحل المعادلتين هنا نحلهم يا اما آنيا يا اما تطلع مباشرة. اذا لقينا مثل ما هي الخطوات نتبعها. اذا لقيت قوس مضروب بقوس احاول ان افتحهم بالضرب السريع اتعلمها. اذا لقينا كسر قبل نضربه بايش؟ بمرافق المقام. زين، اذا لقيت قوس فوق شلون افتحها؟ مربع كامل، احسنتم. زين، اذا لقيت كسر شلون ابسطه؟ مرافق المقام، صرت شوي على ليش؟ شو اضربه؟ جيد، اذا لقيت اشارة خارج القوس، زين، كيف نكون المعادلتين؟ x y مع الارقام مع الاعداد شنو؟ معادلة رقم 1، وال x يعني جزء التخيل مع الجزء التخيل ال x اللي بي i، جزء التخيل وال y بي i ويا الارقام اللي بيها i معادلة رقم 2. خلينا نجي نباوع، انا بنتي ال x وال y دائما هذا على 10 درجات بالوزاري. فانتبهوا لي، اجي اباوع على السؤال، عندي حد مضروب في قوس؟ لا، اذا راح اكون المعادلتين مباشرة. عندي هذا بي i، اذا 2 x ناقص 1، هذا بي i نشاط، شو يساوي لي؟ يساوي 1. اذا هسه مجاهيل بجهة معاني بجهة، 2 x يساوي هذا الواحد ننزله، انقل سالب 1 للطرف الثاني زائد 1، ايش راح يؤدي لي؟ يؤدي الى انه 2 x يساوي 2، ومنها x تقسيم 2 x ايش راح يساوي لي؟ 2 تقسيم 2 بابا 1. هاي قيمة x، هاي طلعت مباشر. اعيدها لكم، هذا الجزء 2 x ناقص 1 ويا من وين؟ الحقيقي، قلنا الحقيقة مع الحقيقي، هسه الحقيقي مثل ولا مثل الحقيقي؟ وهذا حقيقي ولا لا؟ مع الارقام هذا حقيقي. نيجي على التخيلي، يا هو التخيلي ايش عندي هنا؟ وهنا ايش عندي؟ فهنا نريد اخذ المعادلة الثانية ابنائي بدون i، بدون i. 2 تساوي y زائد 1. واحد يقول زين سأل هنا i وهنا i واختصرت، نعم صحيح. هسه شو نسوي شباب؟ مجاهيل بجهة، y تساوي 2 زائد 1، من انقلها صفحة شو تصير؟ ناقص 1 y يساوي 1. هذا بس قوي بالنسبة للاسئلة الفاتحة بالنسبة لقيمة x y. اعيد لكم بشكل سريع. اول خطوة اقوم بها ابنائي الاعزاء هو اكون معادلتين. هنا عندي تبسيط رياضي بالسؤال؟ ما بي تبسيط رياضي، اذا ما بي تبسيط رياضي مباشرة اكون المعادلتين. اذا ما اكو تبسيط رياضي شو اسوي؟ نكون معادلتين مباشرة. اذا 2 x ناقص 1 ويا الواحد هاي معادلة رقم 1. مجاهيل بجهة، معادلة بجهة. زين، كونا من الان طلعنا x الحقيقي، وش طلعنا؟ ال y 2 i في هذا المقدار. نقلت الواحد للصفحه الثانية، ايش راح يصير عندي؟ 2 ناقص 1 وال y يساوي لنا 1. ننتقل الى السؤال الاخر. هذا السؤال ايضا حقيقي مع الحقيقي. زين، من يقول هنا الحقيقي هو؟ وهنا الحقيقي هو هنا. زين، ولا الحقيقي هنا بالطرف؟ زين، التخيلي ولا هنا التخيلي؟ ممتاز. اذا ناخذ الحقيقي بتبسيط رياضي، بتبسيط رياضي ما بتبسيط، اذا نكون معادلتين مباشرة. اذا ايش راح نقول شباب؟ نقول 3 x تساوي 2، ومنها تقسيم دائما على المعامل، نقسم على المعامل، x ايش راح يساوي لنا؟ 2 على 3، يعني هاي مباشر طلعناها شنو؟ مباشر. 3 x يساوي 2، الحقيقي مع الحقيقي، لاحظوا هنا الحقيقي هذا حقيقي 3 x وياه. زين، الجزء الاخر انا نسيته، بنقدر نذكرني به؟ 4 شو يساوي لنا؟ 8. نعم، هاي 4 تساوي 8 y. تقسيم المعامل دائما نقسم على المعامل. دائما نقسم على من؟ معامل x او y. تقسيم ايش قد؟ من يقول تقسيم ايش قد؟ 8. اذا y يساوي لنا الحد المطلق على المعامل 4/8، وش يساوي لنا؟ 1/2. ليش 1/2؟ لان قلنا بالاختصار الرياضي. وهي واحد قد هذه؟ 1/2، هذه هي قيمة. إذا y شو يساوي له؟ 1/2. أعيدها لكم مرة ثانية. هنا أبناء الأعزاء 3 x ما يساوي؟ 2. x يساوي لنا الحد المطلق على المعامل. نقدر نقول هذا تقسيم ايش قد؟ تقسيم 3. إذا شو يساوي لنا؟ 2/3. 4 شو يساوي لنا؟ 8. y شو يساوي لنا؟ 4/2 يساوي لنا نص. هاي x هاي مباشرة. نيجي على هذا السؤال، هذا هم تقريبا مباشر، بس شنو ابنائي؟ بتبسيط بسيط رياضي. خلينا نشوف هذا الجزء الحقيقي من يقرا لي اياه؟ وهذا هنا الحقيقي شو يساوي لنا؟ اذا المعادلة ايش راح يصير عندي هسه؟ ممتاز، 2 y، احسنتم. 2 y زائد 1 يساوي سالب 2. هنا اريد اركز على فد ملاحظة. رجاء بنقل الحدود من انقل حد من مكانه الى اخر ابنائي تتغير الاشارة. من اذا كانت موجبه من انقلها صفحة شو تصير؟ واذا كانت سالبه موجبه. احسنتم. اذا راح يصير 2 y يساوي سالب 8، هاي موجب 1، من اجيبها هنا شو تصير ابنائي؟ سالب 1. 2 y تساوي سالب 9، y تساوي تقسيم ايش قد هذه؟ تقسيم 2. ليش؟ على المعامل، قلنا على القسم دائما على المعامل. تقسيم 2 اذا يساوي سالب 9. طلعنا قيمة y، هسه طلع قيمة x، من يقدر يسوي لي قيمة x؟ يقول لي بيها شنو؟ 2 x ناقص 1. ممتاز، انتبهتم باللون الاحمر. 2 x ناقص 1 شو يساوي؟ 3. اذا مجاهيل بجهة، مجاهيل بجهة، ونقدر نضيف النظير الجمعي. سالب 1 نظيره موجب 1. نعم. او انقل 2 x يساوي 3 سالب 1، اجيب هنا شو يصير؟ زائد 1. 2 x شو يساوي؟ تقسيم ايش قد؟ تقسيم 4 لو 2؟ 2. ممتاز، تقسيم 2 راح يصير x يساوي 4/2، قد يطلع عندنا 4/2. هاي قيمة x. الآن هاي الأسئلة الثلاثة اللي أخذناها أبنائي الأعزاء بسيطة. من هذا السؤال الأسئلة اللي وراها إن شاء الله تأخذ يعني في المحاضرات القادمة نحل لكم بعض التمارين كتاب كلها أحل لكم، وأحل لكم إن شاء الله بعض الأسئلة الوزارية. الآن راح أجيب ذني كلها طالعة بشكل مباشر، لكن هنا أجعل عملية التبسيط الرياضي بالمحاضرات القادمة. هسه أنا قبل ما أحل أريد في الطالب من الطلاب يقول لي هنا أكو تبسيط رياضي؟ ممتاز، إذا ما في تبسيط شو نسوي لأبنائي؟ نعم، أقول y زائد 5 i تساوي. زين، أجي على الطرف الثاني. ماجد، هذا قوس مضروب في قوس، شو نسوي له؟ نفتح قوس. نفتح يعني نجري عملية الضرب. أحسن، إذا أفتح قوس زائد وقوس i. ونقدر الطريقة الثانية انه اضرب 2 x في x، 2 x في 2 i، وال i يعني عملية ترجيع درسناها في المتوسط، وال i بال x وال i في 2 i، نقدر او نقدر هاي المباشرة تعلمناها. نجي هسه 2 x في x 2 x. زين، هسه موجب بالموجب موجب في سالب سالب، 1 في 2. أنا أسأل ليش ضربت في سالب؟ i تربيع، إشارة من؟ i تربيع. إشارة من؟ i تربيع. ليش؟ لأنه i في i i تربيع، ال i تربيع شنو هو؟ سالب 1. سالب 1، فموجب في الموجب موجب، في السالب سالب. إذا قاعدة نجي الآن على القوس الثاني، الطرفين والوسطين او البعيدات والقريبات. بس هنا انا اريد اكد على ملاحظة جدا مهمة بعد التطور، لا تضيع منك درجه درجتين وانت في السادس الاحيائي، شو تسوي؟ اضرب الاشارات اولا، ماذا نضرب بالبداية؟ اشارات اولا. اغلب الطلاب لاحظتهم يعني من خلال المدرسة الاعدادية انه يقعون في اخطاء في عملية ضرب الاشاره. اذا هسه احكي موجب بالموجب موجب، 2 x في 2 4 x، بس انتبهوا هنا يا ابنائي، بدون i. ليش ال i طلعتها؟ 2 x في 2 4، هذا المعامل مالته قد ابنائي؟ واحد. فموجب بالموجب موجب، واحد في x x. اذا صار عندي الان، اصبحت عندي العلاقة بالشكل الاتي. اكمل، اقول y زائد 5 i تساوي 2 x تربيع ناقص 2 زائد، هذا ممكن اجمع 4 زائد 1 x قد يصير؟ 4 زائد 1 قد يصير؟ 4 زائد 1 قد يصير؟ 5 x، 5 x i. الان تبسيط رياضي خلص عندي، سويت العلاقة مثل ذني اللي بدينا فيها. الان راح اكون المعادلتين ابنائي. المعادلة الاولى قلنا الحقيقي مع الحقيقي، يعني اللي ما بي i معادلة واحد، واللي بي i معادلة. وهاي المعادلات يا اما نحلها بطريقة التعويض او بطريقة الحذف حسب طبيعة السؤال. حسب شنو؟ نعم. هسه عندي y تساوي شو تساوي لي؟ ممتاز، زين، 2 x تربيع ناقص. اذا هاي هسه صارت عندي معادلات منا وهيك عندنا الاسئلة تصبح من العيار شوية ثقيل شوية، مو يعني يعني هسه شوية تاخذ مدرج اخر. اذا معادلة واحد في هاي الاسئلة، لاحظوا طلع ال y راسا صح؟ وطلع ال x هنا ايضا، ال x ال y طلع بسرعة وال x طلع بسرعة، بس هنا نحتاج الى عملية. المعادلة الثانية راح نقول 5 تساوي 5 x، وراح يؤدي الى انه x قد يساوي 5 تقسيم 5، هذا واحد، يعني تعتبر كانه علاقة رقم 2. هاي وين تعوض؟ هسه عرفت شلون الوضعية؟ اذا هنا طلعت على شكل معادلة، وهنا ابنائي طلعت شنو؟ طلعنا قيمة بطريقة التعويض. لو طلعت لي x و y يعني معادلة تنحل بطريقة الحذف او طريقه التعويض. اذا راح نعوض، نقول y تساوي 2 في 1 تربيع ناقص 2، y تساوي 2 ناقص 2 صفر. اذا قيمة ال y هذه وقيمه ال x 1. وبهذا القدر ننهي المحاضرة في هذا اليوم، ونلتقي وياكم ان شاء الله في محاضرة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.